هو كبير مو. اشكركم. شو ما لا. على صغير. مو صغير مو كبير. ممتبكي من خسر الطلبة. ويانا. ادور عليه والله. اخذها لقطة بالبرنامج مالته. والله العظيم. عندي فاصل يوم ادزك اياه. تتحارش فيه. انا متابع البرنامج استاذ هيثم من كنت صغير يعني، وهو كبير مو. اشكركم. شو ما لا. شو يقصد؟ يعني انا برنامج Half Time مو Half Time يعرض سنة 86 كان. لا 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 مو انا صغير 75. انا صغير عمري يمكن بال 2007. اي صح 2007 كانت المباريات مال الطلبة، فكانت اتذكر لغاية الان صغير انا عمري مو صغير مو كبير. ممتبكي من خسر الطلبة. ويا من؟ اخذ ويا الزوراء يمكن. اخذها لقطة بالبرنامج مالته. والله العظيم. عندي فاصل يوم ادزك اياه. حلوة غير تحكيها قبل الحلقة. تدري انا ادور عليه ونعرضها. ادور عليه والله. اي والله ورا المدرجات. شفت الصدف؟ اي سبحان الله. ويا شوقك لعبينا وخلي دموعنا تقول لك عن الصار تشرح لك، خلي دموعنا تقول لك عن الصار تشرح لك. انه تكون هيك امور. امانة الله تدز لي الفاصل. صدق عندي. كان ضعيف. اي مو؟